السلام عليكم ورحمة الله. إخواني المغاربة بالمغرب والمهجر، غادي نقدم لكم راسي يوس من مواليد مكناس في 1965. درت دراسة الحمد لله في مدرسة الشاب والكوليج ديال الشاب والليسي الشاب اللي هو الإمام الغزالي في 83. بكالوريا فرنسا ديريكت. عندي 37 عام وأنا عايش في فرنسا الحمد لله، برزقي بخدمتي بوليداتي واصلين الحمد لله. وسمحوا لي نوريكم، لأن واحد الشخص، علاش تنقول لكم هذا الشيء؟ باش نوري لواحد الشخص شنو هي فرنسا، وشنو هو المهجر، وشكون هما المغاربة المهاجرين في فرنسا وفي أوروبا في أنحاء العالم. وسمحوا لي، راه عندي العربية شوية ضعيفة، دخلت بكري وكنا تنقراو، راه تتعرفوها من الابتدائي الثاني حتى البكالوريا كان عندنا كلشي بالفرنسية. العربية عندي شوية ضعيفة مي الدارجة الحمد لله. وهذا الفيديو غادي نديرو تقريبا 70% بالفرنسية، لأن الناس اللي كاينين هنا ضحايا ديال واحد السيد نصاب سميتو يوسف زروالي، كما تيقولوا هنا في فرنسا لو بليدار البلدي، اللي جا هادي 4 سنين وبغى يوري لصحاب أوروبا وخاصة فرنسا كيفاش يعيشوا، كيفاش ياكلوا، كيفاش يشربوا، كيفاش. المهم ما عندنا غرض. وهذا الفيديو غادي نديرو قلت لكم بالفرنسيه، لان هنا الاكثريه ديال الضحايا، بزاف ديال الضحايا تيتكلموا اما اللغه الفرنسيه او البربريه، يعني الريفيه او السوسيه او الشلحه، ما تيفهموش العربيه. ومنهم بزاف ديال الضحايا ما تيفهموش. السي الزروالي، جيتي هادي 4 سنين وما عمرك ما خدمتي في فرنسا، قلتي تدير ان كوتش سبورتيف. باش غادي تهضر مع هاد الكور اللي غادي دير لهم انت تسيك سافير ان كوتش سبورتيف، فورماسيون وقرايه وزيد وزيد وزيد. غتهضر معاهم باللغه الدبان، انت تتعيش غير بلي غيصه والنواعر ولاكاف، مرة تمشي مرة تجي في دارك. المهم داك الشيء راه تيعرفوه صحاب فرنسا، لاكاف، لا كيس دالوكاسيون فاميليال. انت السي زروالي بديتي تتهضر على المغاربة، وعندك، اسمح لي، غادي تقول بان راه انا انفصالي، عاد غادي نهضر لك على والديا وجدودي وجدود جدودي من مولاي عبد العزيز وجر هنا، والاوراق تثبت ذلك. غنبدا لك، ما عندنا غرض، غنبدا لك في لاسوسياسيون ديالك السي الزروالي، وداك السي الكوافور اللي تتحط حداك. وخاصة انا كنت نتبع الفيديوهات ديالك، خاصة ان ديريكت هادي واحد اليومين بديتي تتخرج لنا في شي وريقات وشي هذا، وتتحيد الخاتم وتردو، وتنتحدى. اي واحد بغى يطاكي مرحبا، انا واحد من دوك اللي غادي يطاكيوك. لاسوسياسيون ديالك رويال دي ماروكان دوروب، ارم، سميتها ارم، elle est non connue, non reconnue, non déclarée. درتيها هادي عامين و9 شهور، يعني في 2019 2017، سمحوا لي، فيفري 2017. خصك لو فيسك فرونسي، لو فيسك تجيب لهم لو بيلون ديال 2017 و18 و19 و2016. راه عندك فيديوهات وهادشي كلشي مسجل في لي سي دي، كلشي في لي دي في دي. واخا تسوبريمي لي فيديو ديالك ولي لايف، راه كلشي مسجل، ما تخممش. بتي كما قالوا بتي ليله وحده مع الجران صبحتي تقرقر. جيتي غير هادي 4 سنين وباغي تورينا هنا لا لوا ديال هنا.
اجي نوريك اوليدي اش نعرفو هنا. هذيك لاسوسياسيون ديالك سيتويي ا رue de Suresnes à Nanterre. انا مشيت حتى لنونتير، دوزت عليك نهار والبارح، نهار كله، مشيت حتى لموضعها. هذيك اللي تتقول عندك السياج في rue 50 rue de Suresnes à Nanterre 92 000. هذا لو كود بوستال، elle n'existe pas. غير باطمه ديال السكنه دي HLM. دخلت لي بواط او لتر، ما كاين ني ادريس ني ليكزيستونس ديال هاد لاسوسياسيون. وبين هاد لاسوسياسيون اللي بدلتي لها الادريسه، كنتي في 27 رو دو لا بي ا نونتير، حتى هي باطمه وسكنه وما كاينش الريحه ديال هاد الادريس ني لا بواط او لتر ني غيان. المهم دونك ما عندك والو. وهاد اسوسياسيون درتي لها لا ميزاجور لو 2 جونفيي 2020 حيت شميتي الريحه وديكلاريتيها غير بار انترنت. نورمالمون تمشي للسي سي اي دير كونستيتيسيون دوسيي وتديه شي 3 شهور باش يتصاوبوا الوراق. ما عندك لا بيلون ني شيفر دافير ني غيان. واللي بغى هادشي الخوت يدخل يدير غيوس زروالي سور جوجل، غادي يخرج له كلشي. كاين انفوغريف، كاين بودا، كاين هذا تيعطيك لو بيلون اي تو. ما عندنا غير بديتي تدير لنا من بعد غادي نولي لك النصب والاحتيال ديالك. المارياج سور انترنت، انت وليتي اجونس ماتريمونيال، خصك دير عاوتاني اون سوسيتي ديال اجونس ماتريمونيال، تتزوج عباد الله وتطلق باش تضرب الفلوس على ظهرهم، وتتشجع على الهجره السريه. وليتي تدير اللوطو، يعني لي طومبولاي تو سا سي انتردي. هادشي كلشي غادي يجبدوه لك هنا، غادي يجبدوه لك كلهم، وراح يحلو عليك واحد لونيتي ديال 27 بيرسون، غير لا كريم د لا كريم ديال لا بولي جوديسيير ا نونتير. وغادي نجبد لك هادشي بالدلائل، وداك الذباب الالكتروني ديالك وهذا، وداك 07 لي باغا ولي كارت بريبيي تو سا، غادي يجبدوهم بواحد كلهم. هادي راه فرنسا ولدي. وديك لونتير غادي نقول لك شكون فين دار ربي الخير. شتي ربي فاش يبغي يعذب النمله تيدير لها جنحين. داك نونتير عرفتي شكون اللي دار فيها لي غارد افو؟ لي بلو غرون دو سو بيي، لي بلو غرون داروا فيها لي غارد افو. ما جبدلكش حيت انا تنحترم الناس الكبار. الناس ديال هنا عارفين شكون اللي دار لي غارد افو تما، عارفين لي غرون سو موند. ما بقيتي غير نتا النميله. ايتي تليفون ميزون، انت هو ايتي تليفون ميزون، لا زين لا مجي بكري، ديك الكماره الزوينه ديالك. وليتي تدير للناس لي مناس و لونفوا دارجون باغ مونيغرام اكسيتيرا، و تتصيفط داكشي تتقبط هنا تتعطيه لدوك صحاب الكيران هنا اللي معروفين، راه دارهم في كابيتال هنا فرنسا في M6، اللي تتعطيه هنا يعني شكاره كبيره خنشه هنا وتتقبطها في المغرب سير بلاص لي جون ديريكت، وتتشهد على راسك بانك وصلتي فرقتي 400 مليون في المغرب، يعني 400,000 اورو. هادشي اللي تتصرح به انت، شي كلشي مسجل، وراك فايت 4 مليون دورو، يعني 4 المليار مغربي. دونك هادشي كله خصك ديكلارا هنا وديكلارا في المغرب، لان هذا ماشي مالك، سي لارجون دون اسوسياسيون اللي تتقول انت. والارجون il doit être déclaré ici et au Maroc، وتخلص عليه هنا وفي المغرب. ما تنهضرش على الناس اللي تيبغي يدير الخير وتيهز مالو الخاص ويمشي يعطي ليه ولا حوايج، هذوك ما تنهضرش عليهم، تنهضر عليك انت. باردون.
السي زروالي داير لنا بانها انت غادي نجبد لك الوريقات تاع السي زروالي. ها هما دوسي كبير اولدي. ها شوف قداش كرتونه ديال الوراق، كرتونه عليك. هادي 6 شهور وانا تنخدم عليك، وعلى لي مناس ديالك، على لي كومونتير اللي كنت ندير. هادشي علاش خرج لك. تصيفط لي الدوبه الالكتروني ديالك، دوك المرسخين اللي تتعطيهم درهم، معروفه هادي، تتعطيهم درهم لكل ميساج تيكتبوه، كل في اليوتيوب، كل كومونتير. لاسوسياسيون ديالك ما كايناش، وشوف اش درتي فيها، لانكم مشيتي حطيتيها في CCI. tu la déposes CCI. tu dois justifier tous les papiers, tous les documents. هادي درتيها اون لين، يعني ديكلاريتي هاد لاسوسياسيون اون لين. شوف اش كتبتي فيها. ها الورقه، ها هي، ها هي، ها الورقه. النيميرو ديجا داير ان نيميرو 08 90 10 94 21. يمكن لكم تعيطوا عليه. هاد النيميرو il est payant 2,99 euros la minute, sans compter le prix d'appel. ومن بعد 5 دقائق، يعني اي واحد بغى يعيط لهاد النمره خصو يخسر اكثر من 11 12 اورو، وما كاين والو. مور 5 دقائق تيقطع عليك. خص يكون عندك ان نيميرو فير ديال فابور. La forme juridique association déclarée. Date création entreprise 8/2/2019. Adresse 27 rue de la Paix. اللي قلت لك قبيله. Organisation catégorie professionnelle. Autre organisation عندنا غرض. غنزيدو لك الاخرى. مشيتي داير في لادريس ديالك، في لادريس ما دايرش انت بريزيدون في لونتيت، داير الزروالي يوسف في وسط لادريس، في الكومبليمون دادريس، باش تعرفك راك خلواط ونواعري. دايرها في الكومبليمون الزروالي يوسف، الكومبليمون دادريس بريزيدون. هاد لونتربريز سمحوا لي l'effectif 0, bilan 0. سمحوا لي الاخوان، راه اول فيديو تنديرو على هاد النصاب. ها هي داير سياج سوسيال 27 rue de la Paix M زروالي يوسف PDT c'est-à-dire président 92 000 نونتير. هادي في لادريس درتيها في الكومبليمون باش تبين الناس راه كدا وكدا. وشكون اخويا بعدا قال لك انت تهضر علينا؟ انت ملكي اكثر منا. حنا الملكيه كنا تنشربوها في الروبيني في الماء، وفكر شمنا كانت فينا الملكيه. واي واحد تيطاكيك تدور له تتقول له انت انفصالي وهذا وهذا، تبقى تغلق عليه. وتنحيي من هنا دوك اليوتيوبرز اللي جبدوك، منهم بلال المغربي اسد الاسود، هذاك اول واحد طاكاك. وانتيليجون مسمار، تري انتيليجون، ولد الناس ما توصلوش حتى الغبره ديال رجليه. كذلك الاخت زين بنت الشاب، خديجه المؤمني انتيليجونت وخدامه على راسها، تطاكيها تقول لها تدير هادي. انا من الناس اللي كاين ها البار ها الجامع، هذاك شغلها. بغات تعبد هي ولا واحد اخر تعبد شجره ولا تعبد فار ولا هذا شغلها، هذاك بينها وبين الله. ها البار ها الجامع، بغيتي تصلي سير دخل الجامع، بغيتي تشرب راه البار. سيدي زريويل تنعلمك دايرين لك 27 بوليسي ديال لا بولي جوديسيير دو نونتير، وما ادراك ما نونتير، من اكبر واخطر كوميساريه في الاوروب. وغادي يخدموا ان شاء الله اون كولابوراسيون افيك لو ماروك، غادي يخدموا اون كولابوراسيون افيك لو ماروك، افيك لا بولي جوديسيير دو ماروك،
ودوسيك اولدي راه ساعة قربات، وغادي نجبد لك كلشي السي زروالي. السلام عليكم خوتي، وتنحيي السي بلال من هنا، واللي نسيتهم في اليوتيوبرز منهم الاخ امين المش اللي جبدك حتى هو، وتنتمنى اليوتيوبرات ديال كلهم يجبدوا هذا المغرب. داك السيد دالي راه مكلفين به المغاربه ليه، المغاربه مكلفين بالسيد دالي ليه، وصحاب فرنسا واوروبا غيتكلفوا بك اولدي هنا. ايوا تهلا لي فراسك السي زريويل.